فعلا في ان انا اولا انا لما بنام بيحصل لي اختناق وضيق في التنفس، فده بيعمل لي زي نوع من الحشرجه شويه فبيشخر، يحصل لي شخير جامد، وده كان بيسبب لي تقطع في النوم بتاعي، ما كنتش بنام ساعات متواصله. تمام. علاوه على ان كنت بصحى من النوم بحس ان انا تعبان جدا ومرهق جدا وعامل مجهود صعب جدا. فانا لما رحت كشفت، هي ما كانتش اخصائيه، ده استاذ دكتور. هي استاذ دكتور امراض صدريه. فهي لما قلت لها على الاعراض اللي عندي، فهي قالت لي عشان اقطع الشك باليقين هنعمل لك دراسه نوم. وفعلا اتعمل لي دراسه نوم واتحط لي جهاز. فكان الجهاز بيقول ان انا فعلا عندي بيحصل لي اضطراب وانا نايم، والاضطراب ده بيبقى في التنفس، سبب التنفس بيعمل لي نقص في الاكسجين بحوالي 82%. ده بيأثر طبعا، بيعمل لي اضطراب في ضربات القلب، بيعمل لي اختناق وانا نايم، ما بيدينيش نوم كويس، بيأثر على جميع اجهزه جسمي لان ما بنامش نوم كفايه، والاكسجين بينقص نتيجه ان انا ما باخدش نفس كويس وانا نايم. فكان طبقا للدراسه ديت كانت في الاول نصحتني بان انا هنركب جهاز وهنركب اكسجين وهنركب حاجه للتنفس، فيعني انا استصعبت الامر ده. فهي عرضت عليا، قالت لي انا هنصحك بانك تمر على دكتور محمد فتح الله. قالت لي روح للدكتور ده، هو دكتور اسنان بس هو متخصص في موضوع المشاكل بتاعه النوم دي، فروح وجرب وشوف هو ممكن يعمل لك ايه واعرض عليه حاجه. وبالفعل اعطتني التليفون وانا جيت العياده، وانا ما كنتش متخيل ان الموضوع هيبقى كده، لان فعلا لما جيت العياده واتعمل لي الجهاز ده اللي هو ركب في بقي على فوق وتحت، فانا كنت في البدايه فعلا في الاول متصور ان مش هيحصل، يعني مش هيعمل حاجه. لكن بالفعل انا دلوقتي اكتر من يعني داخل في حوالي شهرين اهوت بستخدم الجهاز بصفه يوميه، وده تتعود عليه. مجرد ان انا بنحط الجهاز في بقي قبل ما ننام، بنقفل بقي عادي جدا وبننام. الجميل ان انا ما عدتش بشخر، يعني خلاص ما عادش في شخير بالنسبه لي بيجي في النوم. بدات انام ساعات متواصله، ما كنتش بنام ساعه واحده متواصله، لا انا بنام 3 و4 ساعات ويمكن اكتر كمان، بنام كويس. بالعكس بحس ان انا مستريح جدا دلوقتي. الامر اختلف كتير جدا جدا جدا. كنت بفتكر حتى انه هيأثر لي على بقي او هيأثر لي على عضلات بقي او عضلات، بالعكس يعني الموضوع مجرد حاجات، شويه تمارين بسيطه كده، ما بيحصلش حاجه خالص. كل اللي انا عايز اقوله دلوقتي ان انا ما عدتش بعرف انام فعلا من غير الجهاز ده، يعني انا اتعودت عليه خلاص. انا حتى لما بنيجي ننام، حتى لو نمت بعد الظهر ساعه او حاجه، بدور ان لازم احط الجهاز في بقي، يعني مش عايز انام غير دي. الحمد لله. حقيقي الحمد يعني. لله. فالحمد لله طبعا. وحاجه يعني انا ما كنتش متوقع ان هيحصل ده. انا الحمد لله والله يعني انا بشكرك طبعا، ربنا يخليك. الموضوع يعني حقيقي بجد انا ما كنتش متخيل انه هيبقى كده، بس الحمد لله يعني هو بنسبه كبيره جدا جدا جدا. انا مستريح جدا بالجهاز، مستريح لي دلوقتي تماما، يعني بالعربي ما بعرفش انام غير بيه دلوقتي. الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. ده حقيقي.